السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أعزائي التلاميذ، أرحب بكم في حصة جديدة من حصص مادة الرياضيات مستوى الثانية بكالوريا المسلك الدولي. إن شاء الله في هذه الحصة غادي نشوفوا كيفاش نديروا لا ديتيرميناسيون ديال لي بوين دانفليكسيون دون كورب. داكوغ، غنهضروا على لا كونكافيتي ديال واحد الكورب، وغادي نحاولوا ان شاء الله في هاد لا سيونس غادي نديروا تقريبا كاع الحالات كلها المحتمل انكم تشوفوها في لي دوفوار سورفي، يعني في لي كونترول، حتى في الامتحان الوطني. داكوغ، دونك كنبداو بالاكزامبل 1. نفترضوا مثلا عندنا واحد، لانه لا كونكافيتي ملي تيقول لي مثلا ايتيدي لا كونكافيتي، ضروري خصني نمشي نكون عارف لا ديريفي سكوند، خصني نكون عارف شنو تساوي. داكوغ، ومن بعد كنشوف لو سين ديال اف سكوند. الا كانت لو سين ديال اف سكوند بوزيتيف تتكون لا كورب تيكون كونفكس، تيكون داير هاك. الا كان لو سين ديال هادي نيجاتيف، الا كان لو سين ديال هادي نيجاتيف، لا كورب تيكون هاك كونكاف. داكوغ، هذا كونكاف وهذا كونفكس. عقل على هاد الامور. الا كانت هادي بوزيتيف تيكون عندنا هاد الشكل هذا كنسميه كونفكس، الا كان عندنا هادي نيجاتيف تيكون عندنا هاد الشكل كنسميه كونكاف. تري بيان. دونك الا تعطاني مثلا انا عندي هاد المعلومه هادي، عندي لا ديريفي سكوند، وقال لي ايتيدي لا كونكافيتي. اون فوا يقول لي ايتيدي لا كونكافيتي، غنجي هنايا اون ايتيدي لا كونكافيتي دو سي اف، ومن بعد تيقول لي يعطيني لي بوين دانفليكسيون بيان سور سيل اكزيست. نبدا ب ليتيد ديال لا كونكافيتي. شنو تندير ملي تيطرح لي هذا السؤال ايتيد ديال لا كونكافيتي وانا عندي هادي؟ الا ما عنديش خصني نمشي نبحث على لا ديريفي سكوند نلقاها. افترضوا حنا عندنا حسبناها هي هادي. داكوغ، دونك هنا شنو غادي ندير هنا؟ الله يرضي عليكم، ملي طرح لي هذا السؤال خصني هادي، الا كانت عندي مزيان ما كانش عندي لا ديريفي سكوند كنمشي نحسبها. ملي تنحسبها من بعد شنو تندير؟ كندير واحد طابلو اللي غادي نلخص فيه الكونكافيتي ديال هاد لا كورب ديال هاد الفونكسيون اللي لا ديريفي سكوند ديالها هاك. دونك شنو تنجي ندير؟ اول حاجه كنمشي نشوف لو سين ديال اف سكوند. شنو تيبان لينا هنايا؟ اون كيل كو سوا اكس ابارتيان ار، تيبان لي هاد الفاكتور توجور بوزيتيف. 4 اكس او كاري راه توجور كبر من زيرو. مي هاد ليكسبرسيون منقدروش نحسمو فيها. دونك شنو غادي نقول؟ الوغ لو سين de f seconde x, la dérivée seconde, et le signe de x moins 3. يعني غنختصر لو سين ديال f seconde غير في هاد الفاكتور هذا. إلا كان هذا بوزيتيف هذا يبقى بوزيتيف، علاش؟ أنا بوزيتيف في بوزيتيف يبقى بوزيتيف. إلا كان هذا نيجاتيف هذا تا هو نيجاتيف، علاش؟ أنا نيجاتيف بوزيتيف ريست نيجاتيف. فوالا، دابا حددت لو سين ديال اف سكوند، اختصرناه في لو سين ديال اكس موان 3. من بعد شنو تنجي ندير؟ كنمشي نشوف هاد اف سكوند فين تتنعدم. ضروري اف سكوند اكس ايكال زيرو، ايكيفالون ناخد هادشي كامل نديرو كيساوي زيرو. 4 اكس او كاري فاكتور اكس موان 3 ايكال زيرو. عندنا برودوي ايكال زيرو، صافي الفاكتور الاول ايكال زيرو، و الفاكتور تاني اكس موان 3 ايكال زيرو. صافي هنا اكس او كاري ايكال زيرو سور 4 هي زيرو، موان 3 جا لاخر دونك اكس ايكال 3. x au carré égale 2, ça veut dire x égale à 0 ou x égale à 3. Là, on travaille sur R, donc 0, 3 là qu'il fait, donc maintenant je problème. Bon, f seconde, quand il y a 2 points, ou deux nombres. D'abord, je vais dire le signe de f seconde, ça fait le signe de x moins 3. On a vu que je vais le signe de binombre comme ça. Regarde les fonctionnalités que tu vois à chaque ax بلس بي تنعرفو حنا كيفاش نحددو لو سين ديالنا. داكوغ، دونك ما عنديش بروبليم هنايا. اي اف سكوند عرفتها فين كتانيلا في 0 في 3. دابا نمشي ديريكتومون للطابلو. فهاد الطابلو شنو تنديرو؟ الله يرضي عليكم، شوفو معايا. تندير هنا اكس، هنا لا ديريفي سكوند، داكوغ، وهنا تندير كونكافيتي دو كوا؟ ديال لا كورب دو سي اف. هنا الدومين دو ديفينيسيون قلنا راه حنا ديجا
ار، عطيت دومين دو ديفيسيون هي ار موان لانفيني بلوس لانفيني. اف سكوند فين لقينا كتنعدم في دو نومبر 0 و 3 نكتبهم بالترتيب 0 هنا 3 هنايا داكوغ. وقلت واحد الحاجه مهمه بالنسبه هنا خصني نوضع لي سين، دونك غنمشي لو سين ديال اف سكوند. بالنسبه لو سين ديال اف سكوند قلنا لو سين ديال اف سكوند هي لو سين ديال اكس موان 3. كنمشي نشوف غير اكس موان 3، كنمشي نشوف كنعتبر هاد اف سكوند اللي عندي هنايا بحال اكس موان 3 هي اللي كاينه هنايا. دونك الا عندي اكس موان 3 هنا تخيلوا هنا كاينه اكس موان 3 داكوغ. فهاد البلاصه تخيلوا راه عندنا اكس موان 3 فهاد البلاصه. الا قلت لكم عطوني لي سين ديال اكس موان 3 هنايا، كنمشي نشوف هاد اكس موان 3 فين تطالولا في 3 على يمين 3 لا ضربه ديال 3 شنو غتكون عندنا؟ لو سين ديال ا، هنا ا هي واحد دونك غتكون هنا بليس، وعلى يسار 3 كتكون عندنا العكس ديال هادي يعني موان موان. هاد زيرو متيهمنيش، هاد زيرو تيهمني هو هادي فين تطانويلا هادي، لأنه شنو قلت لو سين ديال اف سكوند راه هو لو سين ديال اكس موان 3. كنتخيل هنا عندي اكس موان 3 فين تطانويلا في 3 دونك زيرو ما عنديش في من نديرو بحال ما كاينش. على يمين 3 لو سين ديال ا هي بلوس، على اليسار موان موان. دونك دابا شنو ولا عندي؟ تيبان لي انه عندي موان موان، صافي دير انه لا كورب غادي يكون داير هاك، يعني فهاد لانترفال هذا لا كورب يكون داير هاك داكوغ، وفهاد لانترفال لا كورب يكون داير هاك. هنا في هاد البوان اكزاكتومون شنو تيبان ليا هنايا فين تطانولا اف سكوند؟ كيبان ليا هنا دو سين ديفيرونت. هنا في البوان لابسيس ديالها 3 ولوردوني اف دو 3 غتكون عندنا واحد البوان دانفليكسيون كندير بحال المثلث ونجي نكتب الاحداثيات لي كوردوني ديالها شنو غتكون 3 اف 3 وتنمشي نحسب هاديك اف 3 داكوغ، ولا تنخلي الامور هاك. دونك انا درت كلشي هنايا، جي étudier لا كونكافيتي لا خاصه في هاد الجدول، وإلا طلب مني نحدد لي بوان دانفليكسيون شنو تنجي نكتب هنايا تحت من هنا تنقول et on a f seconde x s'annule en 2 points, mais هنا في 0 ne change pas les signes, mais à 3 il change les signes, donc à 3 كاين عندنا point d'inflexion. toujours إلا كانت f seconde s'annule في واحد العدد en changeant les signes راه في هذاك العدد كاين عندنا واحد point d'inflexion اللي لابسيس ديالها تيكون هو هذاك العدد والأوردون ديالها هو ليماج ديال هذاك العدد. s'annule en 3 en changeant le signe. Alors le point A أنا سميتها A هنايا 3 F3 et c'est un point d'inflexion de CF bien sûr. ومن بعد نمشي نحدد ليماج ديال F3 ونكتب سيتادير نجي نكتب انا سيتادير ار لابسيس ديال 3 ونمشي نحسب اف لي 3. داكشي اللي خرج لي تنكتبو هنا وتنكون جاوبت على لا كيسيون داكوغ. ندوز عاوتاني فوالا ليكزومبل بو. افترضوا مثلا عطوني واحد الفونكسيون قال لي اوتيدي لا كونكافيتي ديالها، مشيت انا درت لا ديريفي سكوند لقيت هاد لا فورم هذا، والدومين دو ديفينيسيون ديال الفونكسيون هو 0 بلس انفيني. دونك ملي تنلقى لا ديريفي سكوند هنا باش نجاوب على لا كيسيون اوتيدي لا كونكافيتي خصني ندير واحد طابلو تسين او باردون واحد طابلو ديال الكونكافيتي تنختصر فيه الكونكافيتي. دونك باش ندير هذاك الطابلو خصني نشوف بعدا لو سين ديال اف سكوند. هنا كتب لينا اف سكوند عندها سين واحد، علاش؟ هذا راه نيجاتيف وهذا توجور بوزيتيف. علاش هذا بوزيتيف؟ لان بوزيتيف بلس بوزيتيف سا دون توجور بوزيتيف، دونك نيجاتيف سور بوزيتيف دونك هادي راه عندنا الي نيجاتيف. دونك شنو نجي نكتب؟ اون ا quel que soit x appartient
l'intervalle 0 plus infini, f seconde de x, il est inférieur strictement 0. La fonction elle est concave. Et donc, on a directement dire tableau. On dit chez nous mouchki. À x, à f seconde de x, on a concavité. La fonction définie sur 0 plus infini. On a 0 makinj, donc on dit 1 2 bar. Le signe de f seconde moins, donc on a la forme. ثالث concavité هي واضحة. هنا واش عندنا دي بوان d'inflexion ما عنديش دي بوان d'inflexion لأن f seconde ne s'annule pas en changeant le signe ما كتسانيولاش بعدا إذا ما عندناش دي بوان d'inflexion. Très bien. غادي نمشي لإكزومبل آخر إكزومبل 3. تعطاني سؤال étudier la concavité ديال CF. دونك إلا عندي اف سكوند مزيان ما عنديش وتعطاني هاد السؤال ضروري خصني نمشي نحسب لا ديريفي سكوند. افترضوا حسبناه وخرجت لينا هاك وافترضوا الدومين دو ديفينيسيون راه هو ار. من بعد شنو غادي ندير؟ انا عندي اف سكوند لا بليبار ديال لي زيف تيعرفوا يديروا لا ديريفي سكوند مي ابخي ما في بعض الحالات ما تيعرفوش يتعاملوا مع شنو غادي يديروا من بعد. دونك شنو غادي نديرو هنا الله يرضيك؟ اول حاجه نمشي نشوف لو سين ديال هذا واش نقدر نختصرها في شي جزء. هنا التعبير ما نقدرش نعرف لو سين ديالو هذا وحتى هذا ما نقدرش نعرف لو سين ديالو. داكوغ دونك لو سين ديال اف سكوند تبقى لو سين ديال هادشي كامل غنشوفو كنديرو تنحدو لو سين ديالو. داكوغ في هاد الحاله هنا غنمشي نشوف عاوتاني اف سكوند فين تتانولا. اون اف سكوند اكس ايكال 0 سي ايكيفالون دو كوا ان اكس موان 1 فاكتور اكس بلس 2 ايكال 0. برودوي كيساوي 0 اما هذا كيساوي 0 و الاخر كيساوي 0 c'est-à-dire pardon c'est-à-dire x égale à 1 ou x égale à moins 2. اذا f سكوند كتانولا في 1 و moins 2. très bien. هنا كاين عندنا بوسيبيليتي انني لانه خصني نمشي نحدد لو سين ديال هذا نقدر هذا عوض نمشي ندير لي طابلو د سين بوحدو ماشي مشكل ندير لي طابلو د سين بوحدو. دونك طابلو de sin x moins 1 facteur x plus 2 باش ندير لهادي طابلو د سين ديالها بحدها اللي من بعد ندير الطابلو اللي غنجمع فيه نختصر فيه الكونكافيتي. ها اكس ها اكس ناقص 1 ها اكس زائد جوج وهنا شنو غندير اكس زائد جوج اكس ناقص جوج اكس ناقص 1. هاد الخانة هادي خصني ندير فيها اكس ناقص 1 يعني ندير فيها البرودوي ديال الجوج يعني ندير فيها هادي. هنا اكس ناقص 1 ما عنديش فين نكتب هادي راني كتبتها بهاد الشكل هذا ما كاينش مشكل. داكوغ الدومين دو ديفينيسيون نعتبرو مثلا هو ار موان انفيني بلوس انفيني. اكس ناقص 1 فين تطانولا في 1 و اكس زائد جوج فين تطانولا في ناقص جوج وندير ناقص جوج ندير 1 خبط خط هاك خبط هاك. اكس ناقص 1 تطانولا في 1 ندير 0 اكس زائد جوج تطانولا في ناقص جوج ندير 0. ملي تنقول اكس زائد جوج كتطانولا في بمعنى اكس زائد جوج ملي كنديرها كتساوي 0 كنحل هاد المعادله تلقى اكس تساوي ناقص جوج بمعنى هاد ليكسبرسيون راه تطانولا فاش في ناقص 2. تري بيان. هنا هاد البرودوي كيطانولا فيه هادو بجوج دونك انا 0 انا 0. تري بيان. كنعرف هاد البينوم كنعرف كيفاش نحدد لو سين ديالو. هنا لو سين ديال ا دونك هنا ا راه بوزيتيف بلس وهنا العكس موان. هنا على يمين فهمتي ينعدم هاد التعبير لو سين ديال ا دونك بلس هنا موان. برودوي ندير موان في موان تعطينا بلس موان في بلس تعطينا موان بلس في بلس. دونك دابا هاد التعبير هذا اللي هو هذا انا عرفت لو سين ديالو ها هو فينا. غادي نشد هاد لو سين ونديرهم في الطابلو ديال الكونكافيتي ديال لاكور. دونك شنو غندير ابخي غندير هاك امور بسيطه جدا ما كاينش صعوبه. هنا ندير اكس هنا ندير اف سكوند دو اكس وهنا ندير كونكافيتي دو سي اف. هنا موان انفيني هنا بلس انفيني وهنا غادي ندير موان 2 وندير 1.
دابا فين تيتانولي هاد ليكسبرسيون او باردون اف سكوند اكس لقينا كتانولي في واحد وناقص جوج، ها هي ناقص جوج، ها هي واحد، ها هي زيرو. فوالا هنا ديما العدد اللي غادي ندير هنا كندير فين تتانولا اف سكوند. اف سكوند ديجا لقيناها في واحد وناقص جوج، ها ناقص جوج ها واحد، كنكتبهم بالترتيب، الصغير على اليسار والكبير على اليمين. من بعد خصني نشوف لي سين كندير هنا. لو سين ديال اف سكوند راه هو لو سين ديال هاد ليكسبرسيون هادي، و لو سين ديال هاد ليكسبرسيون حنا اختصرنا في هاد الجدول، ها هما فينا بلوس موان بلوس. كنشد هاد الاشارات هادو كنجي نغومبلاسيهم هنايا، نهزهم هنا نحطهم هنايا. موان انفيني موان دو بلوس هاد جد دار هنايا، لأن هاد ليكسبرسيون في الحقيقة راه هي اف سكوند اكس، ها هي فينا. عاوتاني موان موان كوبي كولي بلوس بلوس موان موان بلوس بلوس، صافي سالينا، لأنه لو سين ديال هاد ليكسبرسيون هي لو سين ديال اف سكوند اكس. دابا شنو تنشوف الكونكافيتي هنايا؟ اف سكوند كتانولي هنا اون شونجون لو سين، دونك هنا كاين واحد بوان دانفليكسيون كنديرها بهاد الشكل هذا، كندير بحال شي مثلث. عاوتاني في ان اف سكوند كتانولي في ان اون شونجون لو سين، دونك حتى هنا كاينه بوان دانفليكسيون، دونك غندير بحال مثلث وندير الاحداثيه ديال هاديك البوان هنا وهنا. هنا اف سكوند بوزيتيف، دونك غتكون السعيف غادي يكون كونفيكس، غيكون ندير هاك. هنا نيجاتيف غيكون كونكاف، هنا بوزيتيف دونك غيكون كونفيكس. وهنا في هاد البلاصه مادام ان اف سكوند كتانولي في هاد العدد اون شونجون لو سين بلوس موان، هنا غادي تكون عندنا واحد البوان دانفليكسيون نقدر نسميها ا. الاحداثيه ديالها نقدر نكتب لابسيس فوق موان دو و لوردوني لتحت اف ديال موان دو، اولا نكتب موان دو هنا و اف ديال موان دو هنا بحال بحال. دو ميم فاصون بي لابسيس سي ان و لوردوني سي اف لي ان، داكوغ. اولا نكتبها هاد لي كوردون نقدر نكتبهم بحال هكا ونقدر نكتبهم هاك بحال بحال. من بعد شنو تندير؟ كتمشي تحدد ليا ليماج ديال اف ديال ناقصين، عاود تحدد ليماج ديال اف واحد باش لي كوردون يكونوا محسوبين وباينين، داكوغ. الا طلبوا مني هنايا لي بوين دانفليكسيون امور ساهله، شنو نجي نكتب؟ اف سكوند s'annule en moins 2 en 1 et en 1 en changeant le signe. Alors CF admet deux points d'inflexion. الأولى هي هادي والثانية هي هادي، نكتبها في خاص هاك، داكوغ. فوالا هادشي لي كاين. ندوزو نشوفو واش كاين شي اكزومبل اخر. وي دونك كاين واحد ليكزومبل، نفترضو مثلا لا ديريفي سكوند خرجت لينا هي هادي، وبغينا نشوفو لا كونكافيتي ديال لا كورب، والدومين دو ديفينيسيون عندنا هو هذا. اول حاجه غادي نمشي نشوف لو سين ديال هاد ليكسبرسيون واش نقدر نختصرها في شي جزء. هاد الفاكتور تيبان ليا بوزيتيف، غاسين بوزيتيف بليس بوزيتيف، دونك نديرها بوزيتيف. هاد الفاكتور هذا معروفش لو سين ديالو، دونك نقدر نقول لو سين ديال اف سكوند هي لو سين ديال هذا. دونك شنو نجي نكتب؟ اون ا quel que soit x appartient à un intervalle اللي هو 0 plus infini. هاد الفاكتور racine x plus 1 malo il est toujours positif. Alors le signe de f seconde x est le signe de 2 moins x, غير le signe ديال هذا. et après من بعد شنو تنمشي ندير؟ كنمشي نشوف f seconde x فين كتانولي هادي، دونك ندير égal 0 équivalent racine x plus 1 2 moins x égale 0. هادي كتساوي 0 وهادي كتساوي 0 بلاش هاد الأقواس. racine x plus 1 égale 0 و 2 moins x égale 0. racine x تساوي ناقص واحد و moins x نحولها للجهة الأخرى تولي 2 égale x. هادي امبوسيبل، ميمكنش. هذا بوزيتيف وهذا نيجاتيف، ميمكنش بوزيتيف يساوي نيجاتيف. بقات لي هادي، دونك اف سكوند تتانولا في 2 quand x égale à 2. Très bien. دابا لو سين ديال اف سكوند عرفناه هي لو سين ديال 2 موان اكس، تنعرفو نحدو لو سين ديال واحد الحدوديه من الدرجه الاولى بينهم، وعرفنا اف سكوند فين تنتنعدم. هنا ملي تنعرف هاد جوج حوايج ديريكتومون الطابلو ديال الكونكافيتي.
ها إكس، ها إف سكوند دو إكس، ها الكونكافيتي سي إف. الدومين دو ديفينيسيون هو زيرو بلوس انفيني. داكوغ. ابخي شنو غادي ندير هنايا؟ غنشوف اف سكوند في الطاريله، الطاريله فينا بلاصه في دو. هاي من بعد تنحدو لي سين ديال اف سكوند. هضرنا على سين ديال اف سكوند، السين ديال اف سكوند اكس اي لو سين ديال دو موان اكس، وانا تنعرف لو سين ديال واحد الفونكسيون بولينوم دو بروميير دو اكس، تنعرف اللي تتكتب على هذا الشكل اي زائد بي، تنعرف نحدد لها لو سين ديال، كندير لو سين ديال ا على اليمين والعكس على اليسار. هنايا دو موان اكس في الحقيقه راه بحال عندنا موان اكس بلس دو، الا غيرنا الترتيب ديال لي طيم راه بحال عندنا موان اكس بلس دو، اذا ا هنا راه هي موان زان. حنا كنديرو اشاره ا موان زان دونك غتكون نيجاتيف، وهنايا بلس. Donc f seconde s'annule en 2 en changeant le signe. Donc في le point d'abscisse 2 au ordonnée f de 2 هنا كاين عندنا point d'inflexion. إذا مادام عندي point d'inflexion سي ميو نديرو حل المثلث هاك ونكتب لي كوردوني ديالها. شنو لي كوردوني ديال البوان؟ يكون اوف سول 2 l'abscisse 2 l'ordonnée يكون ليماج ديال 2 ليماج ديال هذا. بعد راه كنتو تحسبو نتوما ليماج ديال 2 وتكتبوها هنايا كاع، الا بغيت تكتبو ديريكتومون الريزولتا. هنا اف سكوند ديال بوزيتيف دونك لا كورب غادي يكون كونفكس، هنا نيجاتيف دونك لا كورب يكون كونكاف سالينا. إلا طلبوا مني قال لي ديتيرميني لي بوين دانفليكسيون en justifiant votre réponse أمور سهلة، نكتب on a f seconde s'annule en 2 en changeant le signe, alors le point A d'abscisse est un point d'inflexion, tout simplement. Donc voilà, سالينا هذاك l'exemple. ندوزو لواحد ليكزومبل اخر. اف سكوند خرجت لي على هاد الشكل، داكوغ. كيلكو سوا اكس ابارتيان ا ريتوار فوالا. هنا شنو غادي ندير؟ هذا هو الدومين دو ديفينيسيون هو ريتوار. دونك هنا في هاد الحاله شنو غادي ندير؟ نمشي نشوف بعدا لو سين اكس وكا، تنعرف الدينواتور تكيبان لي انا بوزيتيف، دونك لو سين ديال اف سكوند غتكون هي لو سين ديال هاد النيميراتور. راه بارفوا نقدروا هاد النيميراتور هو اللي نعرفوا لو سين ديالو، هذا ما نعرفوش لو سين ديالو، بالتالي كندرسو غير لو سين ديال هنا عندنا الدينواتور بوزيتيف، دونك لو سين ديال هذا تكون هي لو سين ديال هادشي كامل. On a, quel que soit x appartient à R étoile, x au carré il est positif, alors le signe f seconde x est le signe de x au carré moins x. هنا بالنسبة ل x au carré moins x هادي بولينوم دو دوزيام دوغري، هنا هادي باش نحدو لو سين ديالها فيها شوية الخدمة، دونك من الأحسن باش نحدو لو سين ديالها، داكوغ. شنو نجي نكتب؟ فوالا طابلو دو سين دو اكس او كاري موان اكس. اونا نقدر غادي نرجع معادلة، نجي ندير بحال هكا اكس او كاري موان اكس ايكال زيرو، نفاكتوريزي ب اكس، فاكتور اكس موان زان ايكال زيرو، اكس ايكال زيرو او اكس موان زان ايكال زيرو، صافي اكس ايكال زيرو او اكس ايكال ان. باغ لا سويت شنو تندير؟ فوالا الأمور راه بسيطة. ها اكس او كاري موان اكس موان لانفيني، هنا زيرو، هنا ان، هنا بلوس لانفيني، هنا الإشارة ديال ا راهي لي بوزيتيف دونك بلوس بلوس، هنا موان. إذا الإشارة ديال اكس او كاري يعني حددتها هنا في هاد الطابلو، داكوغ. دابا غادي نمشي نشوف اف سكوند فين تنعدم. اي اون ا f seconde de x égale 0, c'est équivalent que هاد الفراكسيون égale 0. ملي تكون فراكسيون كتساوي 0 نجي نكتب x au carré moins x sur x au carré égale 0, c'est équivalent que x au carré moins x égale 0. et j'ai déjà انا درت السوليسيون ديال هاد ليكواسيون هاهي فين هي، ما غاديش نعاود هادشي كامل. مادام انني هادي ديجا ليكواسيون ملي تكون فراكسيون كتساوي 0 كندير غير النيميراتور، هذاك الشيء اللي كاين الفوق كندير كيساوي 0. وصلت لهاد المعادله، هاد المعادله فايت ليا حليتها هي هادي، ما غاديش نعاود هاد لي زيتاب كامل نضيع الوقت. ديريكتومون نعطي الحل 0 et 1 x égale à 0
و x égale 1 سالينا. تقدر دير هنا دابخي سو كيبريسيد شي جملة هنا. فوالا من بعد شنو تندير؟ صافي دابا نديرو الطابلو ديال الكونكافيتي. ها هي x ها هي f سكوند دو x وهنا الكونكافيتي دو CF. الدومين دو ديفينيسيون موال انفيني بلوس انفيني. هنا الدومين دو ديفينيسيون راه هو ار ايطوال دونك زيرو مكاينش. ندير هاك هادي هي الاولى نقوم بها. نمشي نشوف من بعد اف سكوند فين تانيولا. كتانيولا لقينا في زيرو ان. ميمكنش تكون انيولا في زيرو. فوالا هنا كاين واحد ليغور اللي صراحة ما انتبهناش ليه. فوالا هنا في هاد ليطاب هادي. فوالا دونك هادي راه تتانيولا مي بالنسبة لاف سكوند ميمكنش. هادي امبوسيبل هادي. علاش؟ لأن الدومين اللي خدامين فيه حنايا راه هو ار ايطوال ما فيه الزيرو. غتبقى لي غير هاد الحالة هادي اكس ايكالا ان. داكوغ. بالنسبة لهادي ماشي مشكل نمشيو نحلوها حنا كاع في ار و ابخي هاد النتائج اللي كاينين نستغلبو هنايا. دونك شنو غادي ندير هنايا؟ لو سين ديال اكس كاع حنا شنو قلنا بالنسبة لو سين؟ دابا شنو لقيت؟ اف سكوند دو اكس هنا لقينا كتنعدم زيرو و واحد. بالنسبة لهاد اكس ايكالا زيرو هاد الحالة غير ممكنة. علاش؟ لأنو أنا الدومين اللي خدام فيه هو ار ايطوال دونك ميمكنش اكس تساوي ليا زيرو. نحتفظ غير بهاد السوليسيون هادي. هداك الشي علاش اف سكوند هنايا جينا درنا كطانيولا غير في واحد. اما زيرو راه مكاينش في الدومين دو ديفينيسيون. دونك هاد الحالة هنا مخديناش. أنا صراحة منتبهتش مي الحمد لله ملي انتبهنا في الأخير. فوالا ابخي شنو تندير؟ نمشي لو سين ديال اف سكوند. لو سين ديال اف سكوند شنو قلنا عليها؟ لو سين ديال اف سكوند راه هي لو سين ديال اش؟ اكس كار موان اكس. حنا اكس كار موان اكس حددنا لو سين ديالها هي في الجدول من موال انفيني حتى لزيرو كيدير بلوس انفيني. اذا الا كانت اكس كار موان اكس من موال انفيني حتى لزيرو بوزيتيف حتى اف سكوند من موال انفيني لزيرو تكون بوزيتيف. كندير هنا بلوس. الا كانت هاد ليكسبريسيون من زيرو حتى لواحد نيجاتيف حتى هادي في الانترفال زيرو واحد تكون نيجاتيف. وإلا كانت هاد ليكسبريسيون في الانترفال واحد بلوس ان بوزيتيف حتى هادي من واحد بلوس ان تكون بوزيتيف. راه حنا قلنا لو سين ديال هاد ليكسبريسيون ديال اف سكوند راه هي لو سين ديال اف. كناخد غير هاد لي سين نكتبهم هنايا. تخي بيان. هنا سيف كي غادي يكون كونفيكس ندير هاك. هنا كي غادي يكون هنايا غيكون كونكاف وهنا كونفيكس. اف سكوند كتانيلا في ان اون شونجون لو سين. دونك هنا ندير واحد المثلث لانه تكون عندي واحد بوان دانفليكسيون. لي كوردوني ديالها شنو غادي يكون؟ لابسيس يكون ان و لوردوني يكون اف دو ان. تقدروا تسموا هاد البوان شي حاجه. داكوغ. تقدر تعطيها شي سميه. انا غير ما درتش طابلو ما طابلو سيميو انا نكبرو باش هنا تصيب فين تكتب بعدا البوان. لابسيس ديالها ان لوردوني ديالها اف دو ان ونحسب اف دو ان شنو تساوي. داكوغ. هنا كاين اللي يسحب لي زيرو هنا بوان دانفليكسيون يقول لي انا اون شونج هنا ولكن اف اصلا اف ني با ديفيني اون زيرو. داكوغ. عندنا غير بوان دانفليكسيون وحده اللي هي واحد ولي اف لواحد يعني لابسيس ان ولوردوني اف دو ان. فوالا دونك حاولت نجمع لكم كاع الحالات اللي ممكن تلقاوها في الكونكافيتي. دونك الا طالعتو غير على هذا الفيديو مزيان ان شاء الله غادي يفيدكم في الكونكافيتي وما تبقوش تلقاو فيها ادنى مشكل ان شاء الله. Chers élèves, merci à votre attention et je vous donne rendez-vous à la prochaine fois, Inch'Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.